اهلا وسهلا متتبعينا الكرام. الناس اللي كيقلبوا على الوظيفه في الدوله وبغاو يخدموا، راه وزاره الانتقال الرقمي واصلاح الاداره تعلن عن حمله توظيف وطالبين 113 المناصب. اللي مهتم وبغى يدفع الطلب ديالو يعرف الشروط والوثائق اللي طالبين. هذه هي الفرصه، تبعوا معايا الفيديو للاخير. اول حاجه غادي ديروا، غادي تدخلوا لجوجل، غادي تكتبوا اي فاليدا، غتدخلوا للموقع الاول. هنا ان شاء الله غادي تدخلوا للمقال. هنا غتلقاو جميع الشروط والوثائق اللي طالبين. في اخر المقال غادي تلقاو رابط التقديم، وراه اخر اجل 14 ابريل 2025. دخلوا تسجلوا. التوفيق للجميع.